Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les apprentissages de français de la 6e année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 1. Donc aujourd'hui nous avons une leçon de la conjugaison intitulée l'impératif de l'imparfait de l'indicatif. Donc c'est le temps de l'imparfait qu'on va étudier aujourd'hui. ديال لي فيرب إزيال يعني لي فيرب اللي كنستعملوهم غالبا. دونك ما غاديش نقدروا حنا نطرقوا لجميع لي فيرب، ولكن غادي نحاولوا نطرقوا لدوك لي فيرب اللي كنلقاوهم في النصوص، كنلقاوهم في لي كيسيون، في لي تكست ناراتيف etc. Donc on va commencer par ce que je sais. Donc associe les pronoms qui conviennent au verbe conjugué. Donc, on a les pronoms. La première partie fait les pronoms personnels. Ou la deuxième partie fait la conjugaison des verbes. Donc, مثلا إلا خدينا tu. شكون هو le verbe اللي كيكافئ هاد tu. دونك هنايا لا تيرمينيزون تاع تي عندنا جوج احتمالات. عندنا دونك بالنسبه لجو و تي بحال دونك واحد غنعطيوه مونجي، واحد غنعطيوه فينيسي. علاش؟ لان عندهم لا ميم تيرمينيزون. بالنسبه ل لا تروازيام بيرسون دي بلوريال دونك غادي نقلبوا على او ان تي. دونك ساليي ا اي او ان تي. بالنسبة لنو دونك غادي نقلبو على اي او ان اس اكريفيون. ثم بالنسبة لفو غادي نقلبو على اي او زد. دونك هادي هي لا تيرمينيزون اللي كتكافئ فو. ثم ال ا اي تي. دونك هكذا on a associé entre chaque pronom personnel avec son verbe de conjugaison. دونك الا بغيتي تكتبهم دونك كتب هذا وكتب قبالته هذا، هاد الصفراء قبالت الصفراء، الحمراء مع الحمراء. دونك هكا سي بيان. دونك on passe d'abord, j'observe et je découvre. Donc l'ancien gardien de ce musée, l'ancien gardien يعني الحارس نتاع هاد لو ميزي نتاع هاد المتحف القديم recevait les visiteurs à 8h du matin. كيستقبل الزوار على 8 ديال الصباح. Il finissait toujours avant les autres. دائما كيكمل الخدمة ديالو قبل الآخرين. Nous partions en voyage tous les ans. كنمشيو للسفر كل عام. Vous parliez souvent de vos réussites. دائما كتكلم على النجاحات نتاعك والاستحقاقات. Le temps était beau hier. الجو كان مزيان البارح. Quelle équipe avait les meilleurs scores l'année dernière? شكون هي الفرقة اللي كانوا عندها النتائج جيدة في السنة الماضية؟ Donc هادو ce sont des phrases indépendantes. هاد les phrases ماشي هذا ce n'est pas un texte. Des phrases indépendantes. Donc la première question, donnez l'infinitif et le groupe de chacun des verbes en couleur. Donc on a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc c'est-à-dire les verbes, غادي نعطيو l'infinitif نتاع الفيرب وغادي نعطيو le groupe نتاعو. Donc on a 6 verbes. Donc غنبداو le premier verbe c'est recevez. إذا هنايا دونك هنا غنحاولو نديروها sous forme بحال هكا. verbe infinitif ثم لو جروب، يعني اش من مجموعة كينتسمى. دونك هنايا عندنا لو فيرب الاول recevez. هذا سي لو فيرب recevoir.
هاد لا تيرمينيزون وار هي لا تيرمينيزون ديال فيرب كينتمي للتروازيام جروب. دونك تروازيام جروب. finissez finissez c'est le verbe finir. إلا بغينا نعرفو الجروب غنشوفو هاد إيسي. وقتاش كنسمعو هاد إيسي؟ فاش كيكون عندنا لو فيرب ان فيرب دو دوزيام جروب. دونك هاد إيسي في أي فيرب سواء في أي طون مصرف إلا سمعتي إيسي كتعرف بأن لو فيرب دو دوزيام جروب. Partions. Partions. C'est le verbe partir. بجوجهم هادو كيساليو بإغ، ولكن واش هنايا كنسمعو لو سون إيسون؟ مكاينش لو سون إيسون، مكنسمعوش إيسون. سكيفي هذا سي ان فيرب دي تروازيام جروب. لأن لي فيرب دي دوزيام جروب اي تروازيام جروب واخا كاين فيهم اللي كيتسالو بإي إغ هنا وهنا، اللي كيفرق بيناتهم هي دوز اس. دونك دابا هنايا ما قداتناش هاديك الاخر، غادي نكملو واحد الورقه مستقله بحال هكا. دونك لو فيرب سويفون parlier. Ça c'est le verbe parler. Donc مادام كيتسالى ب ER la terminaison ديالو في l'infinitif ER, donc c'est un verbe du premier groupe. Été. Été, ça c'est l'auxiliaire être, ou le verbe être. Le verbe être qui est parmi les verbes du troisième groupe. ثم عندنا avait هو كذلك c'est le verbe avoir, c'est un verbe du troisième groupe. Donc هذا هو الجواب على هاد la question. غندوزو la deuxième question. À quel temps sont conjugués tous ces verbes? Donc هنايا باش نعرفو لو طون غنشوفو لا تيرمينيزون. ديما لو طون مرتبط بلا تيرمينيزون. a i t a i e n t i e z i o n s i e z a i t a i t. هاد لا تيرمينيزون ديال لو طون دو لامبارفي. اذا لامبارفي دو لانديكاتيف. هنايا l'imparfait de l'indicatif. Donc, quelles sont leurs terminaisons? Donc, les terminaisons, كاين عندنا AIS. هنايا غادي نعطيو حنا جميع لي تيرمينيزون، واخا هما يطلبوا لنا فقط لي تيرمينيزون ديال لي فيرب هنايا. دونك كاين عندنا AIS AIT IONS IEZ AIENT. شكون هما اللي تستعملوا هنايا في هذا النص؟ دونك كاين عندنا مثلا كاينه AIT، دونك فوالا كاينه هنا وهنا وهنا، كاينه IONS، كاينه IEZ، وكاينه AIENT. AIS مازال ما شفناش فيرب مصرف، دونك هادو هما اللي مستعملين في هاد لو تكست، في هاد لي فراس. هادو نو سون با utiliser. غادي نشوفوهم dans quelques instants. Donc on va construire d'abord la règle. غادي نبنيو القاعدة. Complète avec les éléments suivants: récit, action, description. Donc l'imparfait de l'indicatif indique une passé qui dure ou se répète. إذا شنو هو l'imparfait؟ دابا l'imparfait c'est un temps de passé. كاين عندنا مثلا لي طون ديال لو باسي، كاين عندنا مثلا لو باسي سامبل، كاين لو باسي كومبوزي، لو بليس كو بارفي ايتترا. ولكن هاد لو طون هذا باش كيتميز فاش كنجيو نكتبو ان تكست وكنبغيو نطبقو لامبارفي، كنشوفو لاكسيون في الماضي واش كتطول
ولا هي غير كدوز غير في واحد اللحظة. إلا كانت كدوز في اللحظة كنستعملو باسي سامبل. إلا كانت أشوفي ولا ني با أشوفي. دونك هنايا فوقاش كنستعملو لامبارفي فاش كتكون عندنا اون أكسيون باسي كي دور ولا كي سو ريبيت التي تتكرر في الماضي أو لا كطول. سي ان طون دو ريسي. إذن هو واحد يعني واحد الزمن اللي كنديرو به لي ريسي. et de la description pour décrire كذلك ديال الوصف ديال السرد والوصف. إذا l'imparfait les verbes du premier groupe se conjuguent comme le verbe parler. Je parlais, tu parlais. Donc لاحظتوا les terminaisons اللي هضرنا عليهم. les verbes du deuxième groupe و les verbes du troisième groupe. انا غادي نلخص هذا الشيء كامل اللي مكتوب. الا بغينا نصرفوا ان فيرب لامبارفي خصنا نقلبوا على الراديكال ديال الفيرب. وإلا عرفنا الراديكال غادي نشوفوا كيفاش كنصيغوا. مثلا بالنسبه لو فيرب بارلي وعندنا لو فيرب فينير. هادو سو سون دي فيرب. هذا بروميي جروب وهذا دوزيام جروب. شنو هو الراديكال نتاع لو فيرب بارلي؟ هو كنحذف ليه او ار باش نجي نصرفو. وبالنسبه للراديكال نتاع دوزيام جروب كنحيد ار وكنعوضها بدوز اس. اذا هنا لقيت الراديكال كنجي كنطبق لي تيرمينيزون. لاحظتوا باغل كتكرر. دونك هنا الا لاحظنا باغل كاينه في جميع لي فيرب. هذا سي ان راديكال. هذا الراديكال يتكرر وكنزيدو ليه لا تيرمينيزون. اذا بروميير دي شوز خصني نعرف نصيغ الراديكال. يعني الراديكال بالنسبه للبروميي جروب كنحذفو او ار. بالنسبه للدوزيام جروب كنحيدو ار وكنزيدو دوز اس. وإلا شفنا هنا غنلقاو فيني سي. دونك ها الراديكال يتكرر في جميع لي فيرب ديال الدوزيام جروب كيتصرفوا بنفس الطريقه. اذا دابا الا بغيت نصرف واحد لو فيرب علاش خصني نقلب اولا. خصني نقلب واش هو بروميي جروب ولا دوزيام جروب او لا تروازيام جروب. تروازيام جروب لي راديكال ديالهم لي راديكو il change. بينما بروميي جروب و دوزيام جروب انا عطيتكم لا ميثود. حيد هنا او ار هذاك هو انت لقيتي الراديكال كيبقى انك تلصق ليه لا تيرمينيزون. دوزيام جروب حيد ار وعاودها بدوز اس وتبقى تزيد في لي تيرمينيزون. تروازيام جروب خصك تلقى الراديكال بحال دابا مثلا فونيغ الراديكال ديالو في او ان. بالنسبه لاوفغيغ الراديكال ديالو اوفغ. بالنسبه لفولواغ فول. اذا هاد فول غتبقى كتكرر في التصريف ولا تيرمينيزون كيشونج. دونك هنايا الراديكال شنو كنعتبروه ان كونستانت يعني كنفيكسيوه. الراديكال كنفيكسيوه ولا تيرمينيزون شونج سويفون لو برونون بيرسونيل. غادي نمشيو لاباج سويفون غادي نزيدو نفهمو هادشي هذا. دونك لاباج 33. دونك la première question je m'entraîne par le verbe intrus dans la liste. باش غادي نعرف انا لو فيرب انتري غادي نشوف لا تيرمينيزون. لان ما الذي يميز واحد لو فيرب في التصريف نتاعو. باش انا كنعرف الا مثلا تطرح ليا واحد لا كيسيون في اي طون نصرف لو فيرب كنجي كنشوف لي تيرمينيزون تري امبورطونط. كنجي نشوف هنايا عندي اي اس اي تي او ان اس اي 2 اس اي او زد باردون 2 اس اي او زد. دونك شكون هو اللي ما عندوش لا تيرمينيزون ديال هادو؟ دونك هو سورطون. دونك لانترو هنايا هو هذا هو لانترو. جو بار قالوا لي باري. هذا هو اللي ما كينتميش لهاد. علاش؟ لان هادي اي اس اي تي اي او زد هادو سو سون دي تيرمينيزون ديال لامبار. دونك هادشي علاش هذا خصنا نباريوه لان هاد لا تيرمينيزون ديال البريزون. لو كانت امبارفي غنلقاو هنا اي
غادي نمشيو la deuxième question. Conjugue. Donc conjugue les verbes entre parenthèses à l'imparfait de l'indicatif. إذا هنا باش نكونجيغيو خصنا نتبعو واحد لا ميثود. خصنا اون ميثود، ما خصناش نصرفو لي فيرب عشوائيا. إذا باش كنسبق، إذا خصني نحدد لو طون اللي كنصرف فيه. من بعد لو طون خصني لو جروب. من بعد لو جروب كنقلب، مني كنعرف لو جروب ديال الفيرب كنقلب على الراديكال ديال الفيرب. من بعد الراديكال كنشوف لو برونون بيرسونيل. برونون بيرسونيل. من بعد البرونون بيرسونيل لا تيرمينيزون. لا تيرمينيزون. لي تيرمينيزون نتاع بيان سور لامبارفي عندنا اي اس، اي تي، اي او ان اس، اي او زد، اي او ان تي. هادي كنزيدها للراديكال. دونك غادي نمشيو نشوفو دابا شنو لو طون اللي كنصرفو فيه دابا اليوم. لامبارفي. دونك لو طون باين، حنا حددنا لو طون، بقى لنا لو جروب. هذا سي ان فيرب برومي جروب. إذا مادام هذا فيرب برومي جروب، إلا بغينا دونك برومي جروب، إلا بغينا الراديكال شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو نحيدو او ار. برونون بيرسونيل. دابا باش نحدد لو برونون بيرسونيل خصني نجي هنا. إذا عندي فو، أنا لقيت فو. شكون هي لا تيرمينيزون اللي كتوافق فو؟ هي اي او زد. كنجي كنحط اي او زد. دونك غانيي. دونك هكذا كيتصرف لو فيرب غانيي، حيت سي ان فيرب دي برومي جروب. دونك غادي نعاودو لو فيرب سويفون. عندي لو فيرب بارتير. دونك لو فيرب بارتير سي ان فيرب ديال تروازيام جروب. شنو هو الراديكال نتاعو؟ بارت. هنا كيبقى خصك تكون عندك إذا هكا، هذا هو الراديكال. برونون بيرسونيل عندي إل، لا تروازيام بيرسون دي سينغولير. شنو هي لا تيرمينيزون اللي كتوافقو؟ هي ا اي تي. إذا كنجي هنا وكنزيد ليه لا تيرمينيزون ا اي تي وكنقول إل بارتي. فيزيتي. دونك فيزيتي سي ان فيرب برومي جروب. وبما انه فيرب برومي جروب شنو غادي ندير باش نلقى الراديكال؟ غادي نحيد او ار. برونون بيرسونيل باش نعرف لا تيرمينيزون. برونون بيرسونيل عندي نو. اذا مادام عندي نو، اذا شنو اللي لا تيرمينيزون اللي كتوافق نو؟ اي او ان اس. دونك كنحط حداه اي او ان اس وكنقول فيزيتيون. اورغانيزي سي ان فيرب برومي جروب. دونك غادي نحيد او ار. اورغانيز. شنو عندي كوم برونون بيرسونيل؟ تي. اذا شنو هي لا تيرمينيزون؟ ا اي اس. فينير سي ان فيرب دوزيام جروب. شنو قلنا على فيرب دوزيام جروب؟ كخصنا فينيس. كنحيد اي ار وكنعوضها بدوز اس. عندي لو برونون بيرسونيل جو. شنو هي لا تيرمينيزون اللي كتوافقو؟ هي ا اي اس. جو فينيسي. دونك هذه هي لا ميثود بور conjuguer les verbes. La troisième question, conjugue les verbes entre parenthèses à l'imparfait. La même chose. Donc, غادي نطبقوا la même méthode. Radical. إذن le groupe. Donc, je dormir. Le groupe هو dorme. حيت هذا c'est un verbe du troisième groupe. هذا ماشي deuxième groupe. لو كان deuxième groupe غنقولوا dormis. Donc, dorme. شنو هو البرونون بيرسونيل اللي عندي هنا؟ جو. اذا غادي نزيد ليه ا اي اس. dormir. prendre c'est un verbe du troisième groupe. الراديكال ديالو prendre. دونك الراديكال خصك تسمع بزاف في الفرنسيه باش تعرفها. عندي il avec s. دونك شنو هي لا تيرمينيزون اللي كتوافقها؟ ا اي او ان تي.
Donc, prenez. Vouloir, verbe troisième groupe. Voul. Donc, radical نتاعو في l'imparfait هو voul. عندي tu, إذن غنزيد AIS. Nous, sortir, sortir, sort. Sorte. هذا هو الراديكال حتى هو سي ان فيرب دي. إذن هاد لي فيرب تقريبا كلهم troisième groupe. عندي نو إذن شنو غنقولو sortions. Vous prendre عاد شفناه prenne وغادي نزيد ليه اي او زد. علاش؟ لان عندي vous la terminaison في l'imparfait هي اي او زد. elle construit construit donc construise construise. دونك لاحظتوا دابا هنا خصك تكون سمعتي هاد لو فيرب وغادي نزيدو ليه لا تيرمينيزون اللي هي ا اي او ان تي. Donc on passe à je m'évalue, conjugue les verbes donnés à l'imparfait de l'indicatif. Donc هنايا غادي نزيدو نفهمو اكثر. اذا انا بصدد تصريف هذا الفعل، اذا خصني نلقى الراديكال. اذا هذا سي ان فيرب بروميي جروب. دونك غادي نحيد او ار. ادمير. اذا الراديكال كيبقى هو ادمير ادمير admire admire ثم admire وغادي نزيد ليه لي تيرمينيزون. دونك تي شنو هي لا تيرمينيزون؟ ا اي اس. نو اي او ان اس. il avec s a i e n t. i e z a i s a i t. Voilà, donc il y a la conjugaison. Admirer, admirions, admirer, etc. Sortir, sorte. Radical, c'est un verbe du troisième groupe. وغادي نزيد لي ميم تيرمينيزون. لاحظتوا دابا انا كيبان لي دابا شنو هو البروبليم؟ واش اللي كيشكل المشكل هو الراديكال ولا لا تيرمينيزون؟ الراديكال سيرتو بالنسبه للتروازيام جروب. دونك اما لا تيرمينيزون باينه عندها علاقه باش بالبرونوم بيرسونيل لا تتغير حيت عندنا غير 6 ديال لي تيرمينيزون واضحين. دونك هنايا ا اي اس ا اي تي. choisir هذا سي ان فيرب دو دوزيام جروب. دونك شنو هي الراديكال؟ choisissent choisissent. Donc, choisissent. Voilà. غادي نزيدو les terminaisons. AIS, IONS, AIENT, IEZ, AIS, AIT. لاحظتوا دابا فاش كتحكم الاخر بالنسبه للراديكال نتاع افواغ هذا هو الراديكال. هذا فاش كنقولوا الراديكال سي كيلك شوز كي نو شونج با ولا تيرمينيزون سي هي اللي كتشونجا. دونك ا اي اس افي اي او ان اس افيون افي ا اي او ان تي افي اي او زد AIS, AIT. Donc voilà, nous avons complété le tableau. Kalina, la dernière question, met les verbes des phrases à l'imparfait de l'indicatif. إذن première des choses, خصنا نحددو شكون هما les verbes. Donc هنا les bénévoles aider aide. Donc هذا هو le verbe. Revenons. Peine. Fournissent. C'est un deuxième groupe. Moi, سمعتي is كتعرف c'est un verbe. هنايا sont. هذا c'est un verbe n'est pas conjugué. عنده la terminaison ديال l'infinitif.
دونك هادو اللي بالاخضر هما اللي خصنا نشونجي. دونك انا غادي نكتب فقط لو شونجمون. دونك هنايا ما غاديش نكتب لو سوجي لو كومبليمون، غنكتب غير لو فيرب. دونك aide. دونك هذا سي لو فيرب ايدي. اذا شنو هي الراديكال نتاعو؟ aide. غادي نشوف هنايا شنو عندي لا تروازيام بيرسون دو بلوريال. دونك غادي نديرو لا تيرمينيزون د لامبارفي اللي هي ا اي او ان تي، ثم نكمل لا فراس. aider. هنايا revenons. شنو هو هاد لو فيرب؟ سي لو فيرب revenir. اذا nous revenons. دونك الراديكال سي ان فيرب دو تروازيام جروب، وغادي نزيد ليه لا تيرمينيزون تاع نو revenions، ثم نكمل. peigner. C'est le verbe peigner. Donc c'est un verbe. Donc les étudiants peignent. هذا هو الراديكال نتاعو، حيت حيدنا او ار وغادي نزيدو ليه ا اي او ان تي. علاش؟ لان عندنا لا تروازيام بيرسون دي بلوريال، سيتادير لا ميم شوز كو il avec s. peigner les beaux tableaux. fournissent. Donc ils fournissent. قلنا c'est un verbe du deuxième groupe. الراديكال نتاعو هو هذا. غادي نشوف شنو عندي هنا il avec s. دونك fournissez غادي نزيد ليه لا تيرمينيزون نتاع لا تروازيام بيرسون دي بلوريال، وغادي نحصل على لو فيرب. سون. اش من فيرب هذا؟ سي لو فيرب اتر. il الراديكال نتاعو ات، وغادي نزيد ليه لا تيرمينيزون ا اي او ان تي ونكمل. Donc voilà tout ce qui concerne la séance de la conjugaison, l'imparfait de l'indicatif des verbes usuels, mes apprentissages des français.